طلعنا من المحكمة، قالت اريد للسوق، اريد حذاء واريد قمصله واريد هدوم واريد قمصان. اخذتها للسوق، اشتريت لي اكلهن وجيت. اجت تصيح علي بالسيارة وتنتر، وانا هيجي علي من خاله شبوك وزير كلش فقر وقاعدة بنص الزباله. هذا الزهر يا اهل مبدي. تعال حط لي الموبايل هنا. على فقرها ايش مدريني تصيح علي، نافخه روحها علي من خاله دفتي، نافخه روحها علي من تعالي من هاي لفات قص جبت ما سوونا شاي. والله نافخه روحها علي من تقول انا خلي يودوني لابوي، تمشي لابوها هنا بظل موبايلاتي. انا ما اشتري موبايلات وطل الوادم، اللي تريد تمشي لابوها تخلي موبايلاتي هنا وتمشي لابوها. انا كبرت وتعبت وهاي هي بعد شدي والله. تريد تمشي لابوها خل تمشي لابوها، خفة وراحة بعد احسن والله. يخف علي المصرف، هاي 750 اطلع المدرسة الاهلية على اليمن. والله هن 3/4. 3/4 750 الف لك؟ مليون الا ربع. بيع علينا الضايع. مدينة نبقى كراطة نسلخ نحط العنب. هاي الشامبو تعال حطهم بالحمام. امشي اثير بالحمام خليه يطلع. خلينا ناكل شيء. والله من يجي بيكد لهم ابوهم خطيه النهار كله ينقلع علاليقه طايحة من المسواق بطانيات للشتاء، قال خطيه ذولا فروخي الاحذية للمدارس، اجى دفع القسط مال المدرسة نصه قال نص عليه. ايش خاله ما ايش مدريني سوت بيها قدام السايق. ايش بيها سوت لها؟ شو ما سويت لها وحدها، قلت لها خليني اشتري له خضرة. احب الخضرة ويا شو اسمه، تعبانة وانا ما نايمة وانا راسي يوجعني وطيحت رجلي، ترى انا ما رحت للسوق اني، هي قالت لي خلينا نروح للسوق بدي اشتري هدوم لي. عليم. هذا عنب اشتريت لك كيلو كيلو بلف. يلا كرارة هاي تمر.